عشان تبدأ انك تستلم ارباح اليوتيوب او ارباحك عموما من جوجل ادسنس لازم يبقى في حاجة عندك في الحساب اسمها طرق الدفع. ايه هي طرق الدفع؟ هي الوسيلة اللي يقدر ادسنس انه يحول لك عليها الارباح بتاعتك، وهو ده موضوع فيديو النهاردة. هنتعرف ازاي ان احنا نقدر ان احنا نربط حساب جوجل ادسنس بالحساب البنكي بشكل تفصيلي. خليني بس اقول لك على حاجة قبل ما ابدأ الفيديو، ان دلوقتي او في الوقت اللي انا بصور فيه الفيديو اللي هو يوم 18/3/2025 بداية من شهر 4 اللي جاي خلاص مش هيبقى في حاجه اسمها حسابات دولاريه مع ادسنس. يعني بمعنى اصح بكل بساطه، انت لو واحد منشئ محتوى انت رابط حسابك على جوجل ادسنس بحساب دولاري، لازم اجباري عليك انك تحول الحساب الدولاري ده لحساب مصري. يعني تروح البنك تقول له انا عايز افتح حساب بالمصري عشان تبدا انك تضيف الحساب البنكي المصري في جوجل ادسنس، لان احنا بعد كده الارباح اللي هتتحول لنا بالعمله المحليه، بعمله الجنيه المصري. فانت لو حسابك دولاري وما بيقبلش مصري لازم انك تفتح حساب مصري. طب في حاله لو انت حسابك مصري، خلاص انت حسابك مصري مفيش عليك اي حاجه انك تعملها خالص، بتسيب الحساب زي ما هو. المشكله بس اللي هيواجهوها هم اصحاب الحسابات الدولاريه فقط لا غير، هيبقى اجباري عليهم ان هم يحولوا الحساب الدولاري ده لحساب مصري. طيب دلوقتي هنقدر ان احنا نضيف طرق الدفع ازاي؟ بكل بساطه برضو، عشان انت لو واحد لسه اول مره بتعمل حساب بنكي، فالحساب البنكي اللي انت المفروض انك تعمله بعد ما بتروح للبنك بتاعك او بعد ما بتطلب انك تفتح حساب في البنك ايا كان ايه هو البنك، بنك مصر، بنك الاهلي، بنك العربي الافريقي، بنك الاسكندريه، ايا كان ايه هو البنك اللي انت حابب انك تتعامل معاه، بعد الموظف ما بيبدا ان هو يفتح لك الحساب بتقول له انا عايز رقم حسابي بصيغه الاي بان وعايز رمز السويفت كود. بتقول له عايز رقم حسابي بصيغه الاي بان وعايز رمز السويفت كود وعايز الاسم بتاعي زي ما هو حضرتك سجلته على السيستم بتاع البنك. بتاخد منه الثلاث حاجات دول، بيبدا ان هو يطبعهم لك على ورقه. طيب ايه لزوم الحاجات دي كلها يا عم هشام؟ لان كل الحاجات دي هي اللي احنا هنقدر ان احنا نستخدمها في اضافه الحساب البنكي مع جوجل ادسنس. تعالى كده معايا هنضيف الموضوع ازاي. هتبدا انك تفتح حسابك على جوجل ادسنس بشكل طبيعي خالص، بعد كده بتيجي على الدفعات اللي هو الجزء اللي هو بتاع الدفعات ده، ومن الدفعات بتنزل على معلومات الدفع. بعد ما بتنزل على معلومات الدفع بيبدا ان هو يفتح معاك الصفحه دي بشكل طبيعي خالص. طبعا هنا بتلاقي هنا عندك حساب الدفعات. حساب الدفعات ده بيبقى متقسم لادسنس مصر ويوتيوب مصر. طبعا بتبدا ان انت تختار يوتيوب مصر عشان تبدا انك تظهر لك الخانه اللي هي بتاعت اداره طرق الدفع. ده في حاله لو انت عندك قناه يوتيوب مش عندك مدونه. لو عندك مدونه هتختار هنا ادسنس مصر بشكل طبيعي خالص، ولكن الحساب اللي معايا ده حساب قناه، فعشان كده احنا اخترنا حساب يوتيوب مصر. بتيجي هنا كده بيقول لك ايه طريقه الحصول على دفعاتك، اضافه طريقه دفع لتلقي ارباحك. يعني بيقول لك هنا حط طريقه دفع عشان لما توصل الحد الادنى اللي هو $100 ادسنس بعد كده بيبدا يحول لك الارباح دي على الحساب البنكي. يعني اذا كده انت مش هتقدر انك تستلم ارباحك من ادسنس غير لما تكون وصلت للحد الادنى. ايه هو الحد الادنى؟ الحد الادنى اللي هو $100. اقل من $100 مش مسموح لك ان انت تستلم ارباح، $100 فما فوق. طيب حد دلوقتي برضه هيجي هيسال، انا بلم لك كل الاسئله اللي هي ممكن تكون جايه لك في بالك قبل ما ابدا ان انا اضيف الحساب البنكي، عشان برضه اكون لميت لك الموضوع بشكل بسيط وبشكل مفصل وجاوبت على كل الاسئله اللي ممكن تكون بتخطر على اي بال واحد منشئ محتوى. طيب هل دلوقتي مثلا ينفع ان انا اربط حساب جوجل ادسنس بحساب بنكي باسم شخص مختلف عن المتسجل في الحساب؟ يعني بكل بساطه انت الحساب بتاعك دلوقتي على جوجل ادسنس بالاسم بتاعك، انت مثلا ما فتحتش حساب بنكي او ما قدرتش انك تفتح حساب بنكي لسبب او لاخر. هل ينفع مثلا الحساب البنكي ده يبقى حساب بنكي باسم والدتك؟ هل الحساب البنكي ده يبقى ممكن باسم يكون والدك؟ هل الحساب البنكي ده ممكن يكون باسم اخوك، اختك، زوجتك، اي حد من افراد اسرتك؟ الموضوع ينفع بشكل طبيعي خالص، ولكن في بعض الاحيان بيحصل حاجه اسمها تعليق دفع. يعني ايه تعليق دفع؟ يعني بكل بساطه ادسنس بيحصل له كده زي خلل. ايه هو الخلل اللي بيحصل؟ لما بيلاقي ان هنا الاسم في حساب الدفعات اسم واسم حساب البنك باسم شخص تاني خالص، ساعتها ادسنس هنا بيعمل حاجه حمايه للمستخدم لا اكتر ولا اقل، ان هو بيعلق الحساب لحد ما يثبت صاحب الحساب صحه العلاقه ما بينه وما بين صاحب الحساب البنكي. يعني اذا كده بكل بساطه في حاله ان انت لو لا قدر الله، وانا بقول في بعض الاحيان، انا مش بقول في كل الاحيان، انا بقول في بعض الاحيان اللي انا اشتغلت عليها خلال الفترات الاخيره كان بيحصل قطع عليه في الحساب في حاله لو الاسم بتاع حساب ادسنس مختلف عن الاسم بتاع الحساب البنكي. وبيحصل كمان حاجه من ضمن التعليق اللي بيحصل، بيطلب طبعا منك بيانات صاحب الحساب بتاع ادسنس وبيانات صاحب الحساب البنكي، وبيطلب كمان معاها حاجه اسمها اثبات صحه علاقه. يعني ايه اثبات صحه علاقه؟ يعني بيسالك انت العلاقه ما بينك وما بين صاحب الحساب البنكي
ايه؟ ساعتها بقى انت بتقول له هل مثلا ده والدك، هل دي والدتك، هل ده اخوك، هل ده اختك، هل ده صديق عمل، انت مثلا فاتح قناه شركه مع حد، بمعنى اصح انت مثلا واحد صاحبك مشتركين في قناه واحده، فانت الحساب بتاع ادسنس باسمك وهو حابب ان هو يحط الحساب البنكي باسمه، فساعتها بتقدر تقول له ان انت صديق عمل. كل ده انا هشرحه لك في فيديو انا هكون سايبه لك دلوقتي في شاشه النهايه، تقدر انك تروح تتفرج عليه عشان تقدر انك تستفاد من الموضوع وتعرف الموضوع بشكل اكبر. وفي نفس الوقت لو في حاله ان انت حسيت ان الموضوع انت هتوه فيه، مفيش اي مشكله خالص، تقدر انك تتواصل معايا وساعتها هقدر ان انا احل لك المشكله بشكل بسيط جدا. طيب هنضيف برضو الحساب البنكي ازاي؟ هتيجي هنا على اضافه طريقه دفع، تختارها، بيفتح لك بعد كده الصفحه دي بيقول لك اضافه طريقه دفع، اضافه تفاصيل جديده للتحويل الالكتروني، اضافه تفاصيل جديده للشيكات. طبعا انت لو حساب بنكي فبتختار هنا ايه؟ اضافه تفاصيل جديده للتحويل الالكتروني. طيب ايه يا عم هشام موضوع الشيكات ده؟ ده شيك بيوصل لك من ادسنس عن طريق البريد التابع للمنطقه بتاعتك، وده طبعا حاجه انا مش بنصح بيها اطلاقا، لان موضوع الشيكات ده موضوع رخم جدا، وممكن الشيك انت تضخ وراه وما يوصلكش اصلا في الاخر، وهتتحط في حوارات انت في غنى عنها. فيفضل ان اي واحد يمتلك حساب على جوجل ادسنس يبدا ان هو يضيف حساب بنكي، يبعد خالص عن موضوع الشيكات ده. نبدا هنا نختار اضافه تفاصيل جديده للتحويل الالكتروني. هيفتح معاك الصفحه دي. الصفحه دي ايه هي؟ بص مكون من ايه؟ معرف المستفيد، الاسم على الحساب المصرفي، اسم المصرف ورمز السويفت كود ورمز الحساب بصيغه الايبان، وقاعد ادخال رقم الحساب بصيغه الايبان. عرفت ليه من شويه كنت بقول لك اطلب من الموظف بتاع خدمه العملاء في البنك اللي انت بتتعامل معاه ان هو يديك رقم الحساب بصيغه الايبان، ويديك رمز السويفت كود، ويديك اسمك زي ما هو متسجل على السيستم عندهم، عشان ايه الحاجات دي؟ طبعا معرف المستفيد احنا ما بنحطش فيها اي حاجه، لان هنا اصلا بتكون اختياري، فما بنحطش فيها اي حاجه اطلاقا. الاسم على الحساب المصرفي دي بقى اللي بتكون مطبوع في الورقه اللي انت اخدتها من موظف خدمه العملاء، بتبدا انك تشوف اسمك مكتوب ازاي، وبعد كده تبدا انك تكتبه مكتوب ثلاثي بتكتبه ثلاثي، مكتوب رباعي بتكتبه رباعي، مكتوب خماسي بتكتبه خماسي، زي ما هو كاتبه بالظبط. وفي الغالب بيكون كاتبه لك زي البطاقه الشخصيه بالظبط. خلينا برضو عارفين حاجه، ان كل البيانات دي بتتملى باللغه الانجليزيه، ما ينفعش ان هي تتملى باللغه العربيه، ومش عايزك ان انت تفتكس في الموضوع. يعني هنا الاسم على الحساب المصرفي هو هيكون عطولك بالعربي، انا عايزك ان انت تاخده تكتبه زي ما هو مكتوب بالظبط في الورقه اللي معاك. بتدخل كده بكل بساطه على الترجمه بتاعه جوجل، وبتشوف انت الاسم مكتوب ازاي، وبتبدا انك تترجمه باللغه الانجليزيه. وتعالى دلوقتي نعمل مع بعضينا التجربه بشكل عملي. انا هنا كده كتبت الاسم باللغه العربيه، تمام، طلعه لي هنا باللغه الانجليزيه. باخد الاسم كده زي ما هو باللغه الانجليزيه، باخده كوبي وارجع تاني على حساب جوجل ادسنس، اجي هنا احط الاسم على الحساب المصرفي، اجي هنا كده بالمنظر ده واحط الاسم بيست. انا كده خلصت من اول حاجه وهي الاسم على الحساب المصرفي. نيجي على الحاجه اللي بعد كده وهي اسم المصرف. ايه هو اسم المصرف؟ اللي هو اسم البنك اللي انت بتتعامل معاه، بنك اسكندريه، بنك مصر، العربي الافريقي، بنك اي حاجه في الدنيا انت بتتعامل معاها، او اي اسم بنك انت بتتعامل معاه بتحطه هنا. طيب اسم البنك ده انا اجيبه بالانجليزي ازاي برضو يا عم هشام؟ بتفتح برضو جوجل بالمنظر ده. انا مثلا البنك اللي انا بربطه دلوقتي بالحساب، او صاحب الحساب اللي انا بعمل له الحساب البنكي ده بيتعامل مع البنك الاهلي المصري، تمام. فاجي هنا على جوجل اكتب ايه؟ اسم البنك الاهلي المصري باللغه الانجليزيه، واجي هنا اعمل بحث، تمام. عملت بحث هنا، بص طلع لي ايه؟ ناشونال بانك اوف ايجيبت. بتيجي تاخد كده الكلمه دي كده زي ما هي، بتاخدها كوبي، ترجع على حسابك على جوجل ادسنس عند الجزء اللي هو بتاع اسم المصرف، بتحطها هنا كده بالمنظر ده بيست. كده انت خلصت من الاسم على الحساب المصرفي، وخلصت كمان من اسم المصرف. ندخل بقى على الحاجه اللي بعد كده، والحاجه اللي بعد كده دي لو سمحت من فضلك حاول انك تركز فيها معايا عشان ما يتخصمش منك مبلغ كبير عند تحويل الدفعه عليك. يعني ايه يا عم هشام الكلام اللي انت بتقوله؟ يعني بمعنى اصح اي بنك عموما لما بيجي بيستقبل اي حوالات خارجيه بيبقى في حاجه اسمها عموله التحويل. عموله التحويل دي في ناس بتغلط في رمز السويفت كود وهي بتكتبه، بيؤدي ان يخصم البنك عمولة التحويل من 20 ل 25 دولار مع كل تحويلة. طيب ال 20 او ال 25 دولار دول معلش انت اولى بيهم، انت معلش بتشتغل لنفسك وبتشتغل لمجهودك وبتشتغل كمان عشان تزود مصدر الدخل بتاعك، فاي مبلغ هيتخصم منك انت اولى بيه. ما ينفعش ان هو يتخصم منك لان انت مش بتشتغل لهم، انت بتشتغل لنفسك وبتشتغل لجمهورك. رمز السويفت كود انت لازم تشيل منه اخر 3 حروف. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ هتشوف دلوقتي معايا. انا رمز السويفت
السويفت كود اللي معايا دلوقتي بص هنا ايه، هو بيديك في البنك رمز السويفت كود اللي هو بتاع الفرع، ولكن مش بيديك رمز السويفت كود بتاع البنك الرئيسي او بتاع الفرع الرئيسي، بمعنى اصح بيديك رمز السويفت كود بتاع الفرع. فبتاع الفرع هنا بيكون بص مثلا ايه، هنا انا ده عندي 504، لازم انا اجي هنا على ال 504 دول، اجي هنا اروح شايلهم بالمنظر ده كده، ادي كده انا حطيت رمز السويفت كود اللي هو بتاع الفرع الرئيسي. طيب استفدنا احنا ايه كده يا عم هشام؟ استفدنا ان انت لما يجي يتحول لك الدفعه هيخصم منك من 2 دولار ل 5 دولار. شايف الفرق الرهيب؟ يعني هي كده كده في عموله تحويل كده كده مخصومه، ولكن في فرق كبير جدا لما يخصم منك 25 دولار ولما يخصم منك 2 دولار او 5 دولار، فهنا في فرق. فاحنا بنشيل الثلاث ارقام دول منعا للخصم الجامد اللي ممكن يحصل اثناء تحويل الدفعه. وارد جدا ان انت مثلا يبقى عندك هنا 3 اكسات، يبقى مثلا هو الاخير بيبقى مثلا مختوم باكس ويبقى فوقيه 3 اكسات كمان، بتيجي انت هنا بتروح شايل الثلاث اكسات بالمنظر ده. يعني كده اللي احنا استفدناه ان انت لو عندك اخر 3 ارقام بتشيلهم، اخر 3 حروف بتشيلهم، عشان منع للخصم الكبير اللي ممكن يحصل اثناء تحويل الدفعه. نيجي هنا بقى على رمز الحساب او رقم الحساب بصيغه الاي بان. رقم الحساب بصيغه الاي بان ده بيبدا عندك بحاجه اسمها اي جي، في حاله طبعا لو انت مصري بيبدا باي جي. هل انت تكتب الاي جي دول؟ ايوه انت بتكتب الاي جي عادي خالص. هو رقم الاي بان بيبقى رمز كده مكون من 29 رقم، بتاخده وبتحطه هنا زي ما احنا هنشوف دلوقتي. ادي احنا هنا كده كتبنا رقم الحساب بصيغه الاي بان، وكتبنا هنا برضو في الاول الاي جي زي ما انا جيت قلت لك من شويه. طيب هنا الخطوه اللي بعدها بيقول لك اعد ادخال رقم الحساب بصيغه الاي بان. طيب هو ليه بيعمل اعاده ادخال لرقم الحساب بصيغه الاي بان؟ لان بكل بساطه انت لو كتبت الرقم ما بين الاثنين غلط هتقدر ساعتها انك تعدل. يعني بمعنى اصح كده زياده تاكيد، ولازم تتاكد بنسبه 100% وانت بتكتب الرقم ده، عشان الرقم ده زي ما قلت لك الرقم ده طويل، فلازم تتاكد وانت بتكتبه، ولازم تتاكد من كل رقم انت بتحطه في رمز الحساب بصيغه الاي بان ده. هنيجي دلوقتي على الخطوه اللي بعد كده وهي اعاده ادخال رقم الحساب بصيغه الاي بان. هدخلها وهرجع لحضراتكم تاني. ادي احنا دلوقتي كده خلاص عملنا اعاده ادخال لرقم الحساب بصيغه الاي بان. هتيجي هتنزل تحت هنا كده شويه بيقول لك ضبط كطريقه دفع اساسيه. لو انت هنا ما لقيتش علامه الصح دي محطوطه لازم تحط علامه الصح. يعني انت وارد تلاقيها معموله بالشكل ده، فلا ما ينفعش، لازم انت تيجي هنا كده تحط علامه الصح بالمنظر ده. بعد كده اللي عليك اللي انت بتعمله انك بتدوس على كلمه حفظ. طبعا انا في حالتي في الحساب ده دلوقتي انا رابطه باسم حد غير صاحب الحساب اصلا، يعني صاحب الحساب رابط الحساب البنكي بتاعه باسم حد تاني خالص. فانا كده الموضوع عدى معايا بسلام، مفيش اي مشكله. تعالى برضو عشان نتاكد نيجي نعمل هنا كده ريفرش، ربنا ييسر الحل. طيب الحمد لله مفيش اي تعليق حصل ولا في اي حاجه. عرفت منين يا عم هشام؟ لو كان في تعليق حصل او اي حاجه حصلت كان هيظهر هنا رساله او اشعار باللون الاحمر بيقول لك سمه مشاكل موجوده في حساب الدفعات الخاص بك. هل ممكن يحصل تعليق فيما بعد؟ ممكن يحصل تعليق فيما بعد اثناء ارسال الدفعه. ممكن يحصل تعليق في الحساب يطلب برضو منك ان انت مثلا تشارك معاه التاريخ بتاع الميلاد، ممكن ان انت يطلب منك مثلا ان انت تشارك معاه الاسم بالكامل زي ما هو مكتوب في البطاقه، تقدر ان انت تشارك معاه الوظيفه اللي متسجله في البطاقه على حسب ما هو بيطلب منك، ولكن بيرسلها ليك عن طريق الجيميل بتاع جوجل ادسنس. يعني بيرسل لك على الجيميل الطلبات اللي هو عايزها وبتقدر ان انت ترد عليه في نفس الرساله. طبعا كل الكلام ده انا شرحته في قائمه التشغيل اصلا اللي هتلاقيها موجوده اللي هي بتاعه ادسنس، لو دخلت عليها هتلاقيني شرح كل الحاجات دي بشكل مفصل وبشكل تفصيلي وبشكل حرفيا يفيد المبتدئ ويفيد كمان المحترف. وطبعا حاجه اخيره عشان برضو انت تبقى عارف وانت تبقى فاهم، لو جينا دخلنا هنا على الجيميل الخاص بجوجل ادسنس هنلاقي هنا كده ان في رساله مبعوثه. الرساله اللي مبعوثه دي ان هو بكل بساطه وبكل اختصار بيقول لك ان انت اضفت الطريقه بتاعه الدفع. انا عارف ان الفيديو ممكن ان هو يكون طويل شويه، ولكن حبيت ان انا اشرح لك كل حاجه بشكل تفصيلي عشان يبقى الفيديو ده فيديو مرجع لاي واحد منشئ محتوى سواء لسه جديد او قديم على اليوتيوب. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشيرك سبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.